السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما بنعمة وصحة وستر. انا جاية لابسة الجلابية دي جلابية تيتا، ربنا يديها الصحة. انا بحب الحاجات القديمة وبميل دايما للحاجات اللي فيها ريحة اهلي وحاجات قديمة كده وفولكلور. وجاي اتكلم في حاجة مهمة جدا جدا، بما اني هتكلم في التجاعيد فلازم ابقى لابسة حاجة كده فيها عبق عشان اعرف اتكلم. النهارده هنتكلم عن التجاعيد وعن عمليات شد الوجه والخطوط والخيوط وحاجات كتير قوي. بس كل ما نعمل وصفه تطلع حد كده فزلوك من ضمن مثلا 200 300 كومنت يقولوا لك ده مؤقت. حبيبتي كل حاجه انت بتعمليها مؤقته. الفيلر مؤقت والبوتوكس مؤقت والبياض والحقن اللي بتاخديها مؤقت والتثيم مؤقت والكابرون وكل الوصفات اللي بنعملها مؤقته. حبيبتي احنا عايشين، وطول ما احنا عايشين زي ما بنقص ضوافرنا وزي ما بنقص شعرنا وزي ما بنصبغ شعرنا الابيض لازم يبقى جسمنا في حاله تغير كل فتره. بس عايزه اقولك ان اللهم صل وسلم وبارك عليك يا محمد، ان التجاعيد ملهاش سن معين، وانتي تقدري تأخري ظهور التجاعيد بترطيبك لبشرتك، البادي لانجوج نفسها وحركاتك. لو انت على طول مكشره، لو انت على طول بتضحكي، جعلناكم امه وسطا، الانفعالات الوسط في كل حاجه حلوه. فعشان كده جاي النهارده اسير الجدل واقول لك انا عندي وصفات فعلا بديله الخيوط، ولو استخدمتيها وواظبتي عليها هتديكي نتيجه افكت حلو جدا جدا. اول حاجه واهم حاجه بياض البيض والشبه. بياض البيض والشبه من الحاجات الحلوه قوي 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 قوي. بس لو بشرتك جافه لازم ترطبي ترطيب قوي جدا. هتفصل البيض عن الصفار، والبيضه بتحطي عليه البيض بتحطي عليه يعني مش عايزه اقول لك كتير، يعني نص معلقه شبه، وتدمجي كويس جدا جدا وتسيبيه على بشرتك لحد ما يعضم خالص، ما تعرفيش تضحكي، اللي هي السمايل تيست، ما تعرفيش تضحكي. وبعدين تزيليه بميه دافيه، وبعدين تمرري مكعب تلج على بشرتك، وبعدين ترطبي كويس جدا جدا، وليكن زي ما قلنا بكريمك المرطب وعليه جزء صغير من الفازلين، وترطبي وبشرتك مبلوله او منديه ميه ورد. تمام كده. لو انت بشرتك دهنيه هيبقى سهل عليك ان انت برضو تعمليها، مش هتضرك قوي، لان هو بيشد وبيقبض من المسام شويه. الشبه والقاعده الكريميه، وده المهم. القاعده الكريميه اللي انا قلت لك عليها، انا هنزل لكم القاعده الكريميه بعد كده، وهقول لكم دي القاعده الكريميه اللي انا اتكلمت عنها اهي. ده كيلو قاعده كريميه هنزله لكم. هاخد بصوا من القاعده الكريميه دي قد ايه. انا هاخد حته صغيره خالص، دي معلقه كريم اهي. تمام كده. بصي قد ايه اهي، معلقه صغنونه كده. وعندي الشبه المطحونه يا قلبي، لو لقيتيها مش هتيجي معاكي كويس بالشبه او هتلاقيها سميكه، اتفضلي حطي عليها شويه ميه ورد. معلقه الكريم بنفس المعلقه اللي تعايري بيها، معلقه القاعده الكريميه احط عليها معلقه شبه اهي اهي، بس كده هتشد جدا جدا. اهم حاجه عندي في الموضوع ده هو الترطيب. ممكن تعملي، هتجيبي القاعده الكريميه دي، لو مش عارفه تجيبيها قولي لي وانا اجيبها لك، اشوف الكيلو، او اجيب لك كميات صغيره عشان هي بتبقى ايه سعرها مرتفع شويه. وعايزه اقول لك ان انت تقدري تستخدميها يا قلبي وتعمليها روتين. بصي اهو، والله ملمسه فظيع فظيع. بصي يا قلبي اهو، دي لاصحاب البشره الجافه تحفه تحفه تحفه. تمام كده. دي القاعده الكريميه، وهترطب وتشد، وعايزه تغطي اي مكان هتغطيه. تمام كده. طبعا مش عارفه احط على جبيني ال 111 دي ضروري، بس انا عشان ما ازقش الحجاب اكتر من كده. وهتسيبيها فتره، وبعدين تفركي كويس جدا جدا وبرده ترطبي. بصي ملمسها تحفه. دي الوصفه انا بحبها لاصحاب البشره الجافه واصحاب البشره الدهنيه. تمام كده. في حاجات تانية كتير جدا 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 تقدري تستخدميها وتقدري تشدي بشرتك بيها وتبقى بديله الخيوط، تخليكي كده بصي لحد ما وشك يعضم خالص وتحسي انها جايبه نتيجه حلوه قوي قوي. لو بتداومي عليها يا جماعه، لو انت زي ما بتغسلي اسنانك، زي ما بتقصي ضوافرك، زي ما بتعملي باديكير، خلي ده في روتينك، هتلاقي الدنيا بالنسبه لك سهله وبسيطه جدا جدا. شدينا بعدها هننفخ، اقول لك هننفخ بايه، بس نخلص شد كده. وممكن ده يبقى بالتناوب مع الشد، يعني ممكن نعمل ماسك الخميره وميه الورد اللي احنا عملناه قبل كده اللي هو بديل الفيلر ده، ممكن نعمله يعني ده يوم وده يوم. انا مش هعمل شبه كل يوم، الشبه هتعمليها مرتين في الاسبوع،
وتسيبيها على بشرتك لو هي مع بياض البيض لحد ما تنشف خالص وبعدين تشطفي وترطبي. لو هي مع الكريم ده هتسيبيها من تلت ساعه نص ساعه بالكتير. اصحاب البشره الجافه يشتغلوا على التيست، يعني تاخدي جزء صغير وتسيبيه على بشرتك. لقيتي نفسك بتتحسسي او بتهرشي يبقى بلاش منه، هقول لك على وصفه تانيه. اتمنى ان اكون جاوبت على اسئله تانية. تابعيني علشان الفتره الجايه دي هنعمل حاجات كتير قوي قوي. انت مهتمه بتفريزات رمضان وكل حاجه، ما اهتمتيش ليه بتفريزات البشره؟ يلا بينا اعملي سبسكرايب للقناه عشان تشوفي كل جديد. يلا بينا.